السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة ميعادنا اليومي مع درس كل يوم ومعلومة كل يوم اللي بتفيدنا في مجال مكافحة تشتت الصحة العامة. أتمنى من الله إن هي تعجبكم وتنال رضاكم. النهاردة هنتكلم في درس مهم جدا بيهم كل المهندسين وبيهم كمان المواطن بصفة عامة. تمام؟ تعالوا بينا نشوف هنقول إيه بالظبط في الفيديو دوت. ويا ريت اللي بيشوفني لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ويشارك الرابط مع الغير علشان فايدة العلم تزيد. خلوها دعوة بينا وبين بعض، نشارك العلم بينا وبين بعض علشان نخلق جيل واعي فاهم دارس محترف في مجال. بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي الأعزاء، درس النهاردة درس مهم، درس بيفيد كل المهندسين بصفة خاصة. تمام؟ ومن وراهم المواطن والمواطنة. النهاردة هنتكلم عن المبيدات التجارية اللي بتتباع في الأسواق. النهاردة هنفرق ما بين مبيدات الصحة العامة والمبيدات الزراعية اللي اغلب الشركات لحد الان بتشتغل بيهم. انا ما بقولش الكل، انا بقول اغلب الشركات بتشتغل بيهم. ليه؟ المبيدات الزراعيه بحكم ان الزراعه اكبر نسبه موجوده في بلادنا، فمبيدات كتير جدا زراعيه، فمادام مبيد كتير يبقى سعرها قليل، علشان كده شركات مكافحه الحشرات بتلجأ ليها تشتغل بيها بالرغم من خطورتها الشديده واللي هنعرفه بعد شويه. تمام؟ يعني احنا دلوقتي هنقارن ما بين مبيد الصحة العامة والمبيد الزراعي، وهنقارن مبيد الصحة العامة اللي ليه ريحة واللي ملوش ريحة، وهنعرف التركيزات ما بينهم وايه الفرق وايه اللي هيعرفني المبيد ده قوي ولا المبيد ده ضعيف. تعالوا بينا نتابع الحلقة ونشوف هنقول ايه ان شاء الله. تمام؟ بس ما تبخلش عليا انك انت تدوس اعجاب، ما تبخلش عليا انك انت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتشارك الفيديو مع الغير. المبيد هو سلاح المهندس. المبيد أول حاجة بيصادفها المهندس في شغله، لازم يكون خبير في المبيدات والتعامل في المبيدات، وإن هو يفرق ما بين المبيد القوي والمبيد الضعيف. تمام؟ أي مبيد في الدنيا هتلاقي على ظهر العبوة الليبل ده هيبقى مكتوب عليه تركيز التخفيف تركيز التخفيف اللي المهندس هيبدأ يخفف عليه. أي مبيد هتلاقي على ظهر العبوة الليبل ده هتقراه. تمام؟ هو معمول لك ليه؟ هو مش اعتباطا، مش اي مبيد انت واخد بالك ان انا هركز على 50-60 مثلا، لا، لكل مبيد ليه تركيز معين لازم اخفف عليه، لا اقلل ولا ازود. تمام؟ اي مبيد واي عبوه هيبقى عامل لك حد ادنى وحد اعلى، يعني هيقول لك عندك من 20 ل 30 او من 20 ل 60، يبقى ما تقلش عن ال20 وما تزيدش عن ال60. تمام؟ طيب لحد دلوقتي احنا كويسين دلوقتي وفاهمين اللي احنا بنقوله. طيب ازاي افرق؟ عندي مبيدين افرق ده قوي وده ضعيف. هقول لكم، انا بس مش عاوز اوري لكم العبوات علشان ما اخدش مخالفه والقناه تتقفل. فهنشرح برضه، هنزل لكم صور دلوقتي هتشرح لكم الفروقات اللي انا بقول عليها. شفنا الليبل اللي قدامنا بتاع العبوات. تمام؟ في ليبل هتلاقيه مكتوب عليه من 25 ل 50 مللي على 10 لتر ميه، على 10 لتر ميه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا هحط باقصى تقدير 50 مللي على 10 لتر ميه، 50 على 10 لتر ميه، في حين ان لتر المبيد قد ايه؟ 1000. تمام؟ احنا هنحط 50 منه من اللتر على ال 10 لتر ميه. كويس؟ في حين ده مبيد بريحه، اللي انا بكلمكم عنه مبيد بريحه، تركيزه بيقول لي من 25 ل 50 على 10 لتر ميه، يعني ما يقلش عن ال 25 وما زادش عن ال 50. تمام؟ طيب هنجيب مبيد تاني بدون ريحه. طب ايه الفرق ما بينهم في التركيز؟ هقول لك فرق ما بينهم في التركيز على 5 لتر ميه. بصوره ثانيه، لو انا حطيت تركيز ابو 25 لتر ل 50 لتر على 5 لتر ميه، ده المبيد ابو دون ريحه.
اللي شغالين بيه كلنا بدون ريحه، بس هلاقيه ضعيف معايا، ضعيف. وفي نفس الوقت انا بصرف مبيد، انا بحط 50 مللي على 5 لتر يعني. تمام؟ يبقى المبيد قوته ضعيفه، بالرغم من ان المبيد ابو ريحه اقوى، بيديني 50 مللي على 10 لتر ميه. فهمتوا المعلومه؟ هو لما انزل لكم الصور هتبان قدامكم، لما هنشوف الليبل وهنشوف التركيزات هنعرف نحلل في دماغنا اللي انا بقوله. تمام؟ تمام. دي المبيدات الصحه العامه. طب ايه بقى المبيدات الزراعيه؟ ايه السر اللي بيخلي الشركات تروح للمبيد الزراعي بالرغم من خطورته الشديده؟ ما تبصش ان هو رخيص، سعره رخيص. لو اي عميل بيشوفني دلوقتي في فيديو ويكون اشتغل عنده شركه ورشت عنده المبيد، تمام، وبعد اسبوع 10 ايام لقى الريحه لسه موجوده في البيت، بالرغم ان هو الراجل قال له او المهندس قال له بعد يومين 3 الريحه هتروح، لان داخل في 15 يوم اهو والريحه لسه موجوده. تمام؟ ده معناه ان الراجل اللي عندك اشتغل بمبيد زراعي، مبيد قوي. قوي ازاي؟ انا لسه من شويه بقول لكم المبيد الصحه العامه ابو ريحه بحط 50 مللي على 10 لتر. 50 مللي على 10 لتر. ده مبيد الزراعي ال 50 او 60 مللي على 100 لتر ميه. 100 لتر ميه. انت عارفين قوي قد ايه؟ خدتوا بالكم ان هو قوته قد ايه؟ انا بحط التخفيف على 100 لتر ميه لانه قوي جدا. تمام؟ ده اللي بيهم الشركات، لان بتحط منه نسبه قليله علشان ما تهدرش مبيد ويفضل المبيد اطول وقت منه معاهم، يشتغلوا بيه اوردر واثنين وثلاثه واربعه وخمسه بنفس اللتر. تمام؟ هو مكتوب عليه من 30 ل 60 مللي على 100 لتر ميه، فهو بيعمل ايه؟ يحط 10 عشان ينزل تركيز الميه. هيبدا هو المستفاد، بس ما يعرفش انه بيبقى موجود لاطول وقت ممكن على الاسطح عند العميل. العميل الريحه مش عاوزه تروح والعميل ما يعرفش. دي دعوه كل عميل ليه الحق انه يشوف المبيد اللي هيشتغل عنده قبل ما يشتغل. العميل ليه الحق انه يسال المهندس اللي موجود او الفني اللي موجود وريني المبيد بتاعك، ويكتب اسم المبيد ويكتب التركيز اللي على المبيد. ده هيفيده، هنقول بعدين هيفيده ازاي. تمام؟ العميل لو لقيت التخفيف اكتر من 50 لتر ميه تعرف ان ده مبيد زراعي، حتى لو هو محطوط في عبوه تانية، وللاسف مش هتقدر تكشفها. المهندس المخضرم، المهندس المحترف هو اللي هيقدر يكشف الموضوع ده، لان برضو في اغلب سيئي النيه بيغيروا العبوات، بيجيبوا مبيد زراعي ويفضوه في ازازه مبيد صحه عامه، والعميل ما يعرفش. انا عارف ان انا هتحارب على الفيديو ده، بس هي امانه وكلمه لله. تمام؟ وطبعا انا عاوز الصالح العام. يبقى حضرتك او حضرتك كمواطن او مواطنه ليك الحق انك تطلبي تعرفي المبيد اللي هيشتغل عندك، تكتبي تركيزه، او هو المهندس بيقول لك احنا بنركز على كذا، ليك الحق تعرفي. ما تعرفيش ليك الحق تكتبي المعلومه دي عندك. تمام؟ يبقى الشركه بتلجأ للمبيد الزراعي علشان رخص ثمنه وعلشان قوته الشديده، وللاسف بيشتغلوا بيه غلط. بيدوا للفني، بيدوا للمهندس من غير وعي. المهندس ممكن يزود التركيز بتاعه وينقص الميه او يقلل الميه، يبقى هو رفع كميه المبيد وقلل كميه الميه ظنا منه ان هو لما بيعمل كده هيقضي على الآفة اللي موجوده من اول مره، واحنا قلنا ان ده خطر. ما ينفعش ازود التركيز لدرجه مميته، وما ينفعش اقلل التركيز يبقى انا شغال بميه. التركيز المنصوص عليه هو اللي اشتغل بيه. هجيبها منين؟ على ظهر الليبل بتاع العبوه مكتوب خفف من كذا لكذا.
ليه بيقول لك من كذا لكذا؟ الحته دي بس تلعب بيها مع المهندس، هو اللي هيلعب فيها. بمعنى لو بيقول لك خفف من 25 ل 50، هو بيقول لك لو الاصابه اللي عندك او الحشره اللي عندك قليله، نسبتها قليله، يبقى هتخفف على 25. لو الحشره عندك كثافتها عاليه يبقى هتخفف على 50، عشان هو كاتب لك ابدا من 25 وانتهي عند ال 50. يبقى انا هلعب انا في الجزء ده. لو الحشره عندي قليله والعميل بيقول لي لا ده هو صرصار او 2، يبقى هشتغل على 25. لو الحشره كانت نسبتها عاليه يبقى هشتغل على 50. دي حاجه. الحاجه التاني، لو انا جيت لنفس العميل ده واشتغلت على التركيز الاولاني، لو 25 ومشيت والعميل قال لي اتصل بيا تليفونيا وقال لي الحشره لسه موجوده، يبقى لما اجي له تاني مش هينفع على 25، هشتغل على التركيز التاني اللي منصوص عليه على العبوه اللي هو على 50. عرفت هي جت ازاي؟ تمام. يبقى 25 ل 50 دي هقدر العب بيها براحتي. ال 25 دي لو رحت النهارده واشتغلت بيها وما جابتش نتيجه، يبقى المره الثانيه عند نفس العميل هشتغل على ال 50. تمام؟ تمام. يبقى دلوقتي اللي احنا طلعنا بيه ان المبيدات في الصحه العامه قوتها من قوه تركيزها اللي مكتوب على العبوه. لما يبقى عندي من 25 ل 50 مللي على 10 لتر ميه، ده قوي جدا، مبيد كويس، مبيد محترم. تمام. لكن لما يبقى عندي مبيد بيقول لي 250 مللي على 10 لتر، 250 مللي على 10 لتر اسف، تعرف ان المبيد ضعيف. 250 كل ما زودت الحجم اللي انا هشتغل بيه، كل ما زودت الحجم اللي انا هشتغل بيه على 10 لتر ميه، كل ما اعرف ان ده مبيد ضعيف. كل ما قللت الحجم على 50 على 100، ده مبيد قوي. يا رب تكون المعلومه وصلت ليك، تكون عارفها. تمام؟ ماشي. يبقى دي المبيدات اللي احنا بنشتغل بيها، وده الفرق ما بين اللي ليه ريحه واللي ملوش ريحه. دايما اللي ملوش ريحه ضعيف، دايما اللي ملوش ريحه قوه شغله بياخد مني وقت فتره زمنيه اطول. يبقى لو انا بشتغل بالمبيد والعميل بيطلب مني ان انا اشتغل بدون ريحه، يبقى لازم اعرف العميل الاول انا هشتغل معاك بدون ريحه زي ما حضرتك طلبت، لكن هياخد معاك فتره اطول لحد ما تلاقي الحشره بدات يتم القضاء عليها. تمام؟ بعكس المبيد التاني ابو ريحه، هتلاقي مبيد قوي بيجيب نسبه مكافحه معاك في الاول. وقلنا لو جالك اعاده شغل مش غلط ان انت عملت حاجه غلط او ان الناس بتوعك عملوا حاجه غلط، لا، ده كائن حي بيستخبى ويبعد عن الخطر. تمام؟ فانت بيبقى غصب عنك، لكن بتتلافى الموضوع ده لما بتروح مره تاني بعد اعاده الرش، بتظبط الاداء بتاعك، بترفع كفاءه الشغل بتاعك في تاني مره. تمام؟ يبقى المبيدات ما نستهانش بيها، ما نستهانش لمجرد انت فتحت العبوه. ما ينفعش تيجي تفتح عبوه المبيد قدام مناخيرك، ما ينفعش. ده بيبقى فيه غاز مترسب ما بين سطح المبيد والعبوه نفسها، فوهة العبوه. الغاز ده العبوه بقى لها مثلا شهر في المخزن، شهرين في المخزن، كل ما بتقدم كل ما ريحه الغاز ده بتبقى مميته اكتر. فبقى افتح بعيد عني خالص. تمام؟ ابقى لابس الجوانتي، ابقى لابس الماسك، اول حاجه لابس الجوانتي، فاتح بامان. حتى لو انا لابس الجوانتي الماسك بتاعي لازم ابقى فاتح العبوه بعيد عني. فرضا الماسك فيه مشكله، سرب لي الريحه، يبقى لازم من بعيد ابدا افتح العبوه وابدا اشتغل بيها بحرص. ما ينفعش افتح العبوه وانا مش لابس جوانتي، لانه خطر. والمبيد يعني في ناس جلدها حساس جدا، لو المبيد جه عليها تبدا الحكه تستمر لمده اسبوع ل 10 ايام معاهم. تمام؟ افتح من بعيد، ابدا اخفف واقفل تاني، كل ده وانا لابس السيفتي بتاعي واخد الاجراءات بتاعتي 100%. المواطن اول ما بيجي عندك المهندس او الفني، اطلب منه اسم المبيد اللي بتشتغل بيه، اطلب منه التركيز بتاع المبيد بيشتغل بيه. ليه؟ علشان انت لو الشركه دي ما عجبتكش وعاوز تجيب شركه ثانيه، الشركه الثانيه لما بتجي لك لو محترفه، اول سؤال هيسالوه هم اشتغلوا بايه؟ اشتغلوا ازاي؟ شميت ريحه ولا ما شميتش؟ اللي اشتغلوا بيها. طب وانت تعرف حضرتك العبوه، حتى اوصف لي كده العبوه لونها ايه؟ مكتوب بالاسم ايه؟ لما يلاقيك عارف اسم المبيد وتركيزه هتسهل عليه كتير كتير كتير.
تمام؟ هيعرف اسم المبيد، هيغير المبيد بتاعه، فرضا جايب نفس المبيد هيرفع التركيز بتاعه علشان يجيب نتيجه. تمام؟ ما نستهينش بموضوع المبيدات، المبيدات خطر خطر خطر. ما نستهينش لو مواطن عادي مش دارس ومش فاهم هو بيشتغل بايه، لازم تعرف الاول احنا بنشتغل على ايه، الحشره كثافتها، وبعد كده بنبدا نختار المبيد ونشوف السيفتي الاول مره واثنين وثلاثه. الفرق ما بينك كمواطن وما بين المتخصص التدريب. وانت لو شفت الكورسات بتاعتي او التدريبات بتاعتي خليك ملم بيها، وخليك شفت الاجراءات بتاعت السيفتي الاول والامان الاول، وابدا اشتغل. انت كده كده كانك زيك زي اي حد بيتدرب. يعني حضرتك او حضرتك بتشوف الفيديو كانه تدريب بالظبط عملي ليكي، كانك رايحه شركه جديد فالشركه بتدربك، انت هنا معايا بتشوفي الفيديو بتتدربي. تمام؟ عرفت السيفتي بتاعك ايه، وايه هي الاجراءات الوقائيه اللي بتقيك شر المبيد. بعد كده بديكي الماده الفعاله، ان كل الناس بتقول ما تحطش الماده الفعاله. انا بدرب يا جماعه، قناه تدريب، بدرب المهندس، بدرب الفني، ومن وراهم بدرب المواطن بسلاسه لو عرف الاجراءات اللي بتقيه شر المبيد خلاص هو كده بقى متدرب، عارف السيفتي بتاعه، خلاص يمسك المبيد عادي خالص زيه زي اي متخصص. مش كيمياء، انا بدربك وبوعيك، بعرفك ايه اللي ليك وايه اللي عليك. تمام؟ اللي عنده اي تساؤل يسالني وانا هرد عليه. يا ريت بعد اذنك لو شفت الفيديو ما تنساش وما تبخلش انك تدوس اعجاب تحت، تدوس اشتراك لو انت بتشوف القناه لاول مره، ويا ريت تشارك الرابط مع الغير علشان فايده العلم تزيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.